من الدور الأول أو تقوم بمشاركة تاريخية غير عادية مثل فرنسا 98 أو روسيا 2018. يعني المنتخب الكرواتي إذا تجاوز الدور الأول يصبح بعبع ويصبح غول في كأس العالم إن صح التعبير. فعلا كرواتيا في التسعينات استقلت عن يوغوسلافيا، وكان أول كأس عالمية تحت مسمى كرواتيا كان في فرنسا في 1998. وإذا ما رأينا هذه الحقبة التاريخية فقد شاركنا في كأسي عالم ولم يفز أحد أكثر من كرواتيا باستثناء فرنسا وألمانيا. وبطبيعة الحال وصلنا إلى النهائي في آخر مرة، ولكن رأيتم مهارات المنتخب الكرواتي في النسخ الأخيرة. بطبيعة الحال ليس من السهل الوصول إلى النصف النهائي أو النهائي. وأجبتني عن سؤال كنت سأسأله في آخر البرنامج، من هو المنتخب الذي ترى بإمكانه الفوز بكأس العالم؟ أنت تقريبا فهمت أن المنتخب الإسباني هو المنتخب الذي بإمكانه أن ينافس كرواتيا حول الفوز بكأس العالم. 10 صحيح، ولكن المنتخب الإسباني اللي فهمته من السيد تاميسلاف هو الأفضل بالنسبة لي. على كل نمشي لمجموعة المنتخب الكرواتي في كأس العالم. مجموعة كرواتيا مجموعة تضم المنتخب البلجيكي، المنتخب المغربي والمنتخب الكندي. كيف ترى هذه المجموعة، خاصة أن عديد الملاحظين يرشحون أو يؤهلون كرواتيا وبلجيكا للمرور من هذه المجموعة؟ على الورق أغلب الملاحظين يعتقدون أن كرواتيا وبلجيكا هم المرشحان للذهاب قدما، ولكن المباراة تلعب على الميدان. لدينا احترام كبير على كل هذه المنتخبات في مجموعتنا. سنبدأ مع المغرب الذي يتطور عاما بعد آخر، وهو أحد المنتخبات الإفريقية الأفضل، وستكون مباراة صعبة في البداية. ستكون مباراة حاسمة كمباراة أولى، وبخبرتنا من النسخ السابقة كلما كانت البداية أفضل كلما صعبت الأمور على منافسيك. كندا كذلك تطورت في الأعوام الأخيرة ولديهم طموح للمشاركة، وقد تصدروا مجموعتهم ضد أمريكا والمكسيك. وأعتقد أن كندا لديه لاعبون ممتازون بإمكانيات فردية وكذلك كمجموعة. المنتخب البلجيكي غني عن التعريف، وهو ليس فقط مرشح للمجموعة بل كذلك للوصول إلى النهائي مع دي برويني ومع هؤلاء النجوم اللامعون. ستكون مباريات صعبة، ونأمل أن تكون في هذه المباراة الثالثة قد نكون قد تأهلنا قبل مواجهة بلجيكا. صحيح، هو المجموعة صعبة جدا. على فكرة المنتخب الكندي يضم أفضل ظهير أيسر في العالم ديفيس، تقريبا لاعب بايرن ميونخ الألماني. والمنتخب المغربي يضم أشرف حكيمي، تقريبا أفضل ظهير أيمن في العالم. ظهير أيمن عند المغرب والظهير الأيسر عند كندا. يعني حتى هذه المجموعة ليست بالمجموعة سهلة. هو باش نرجع لمباراة المغرب، المباراة الأولى السيد تاميسلاف، المباراة الأولى مباراة المنتخب المغربي، لأن الجماهير العربية تريد أن تعرف رأي كرواتيا في المغرب. ما هو رأي كرواتيا في المغرب؟ هل المنتخب الكرواتي متخوف نسبيا من المنتخب المغربي؟ لن أقول أننا نخشى المنتخب المغربي، بل دعني أقول أننا نحترم كثيرا المنتخب المغربي. ونحن نعلم الناخب السابق ويعرفنا جيدا، وقد تغير المدرب خليل زيتش ولم يعد هنالك، وهو يعرف جيدا كيف يلعب ضد كرواتيا. ولكن من ناحية أخرى نعلم أن هنالك عودة للاعبين كبار المنتخب، لذلك نحن نحترم هذا المنتخب. نعلم أنه منتخب خطر، وفريقنا الفني راقبهم في بعض المباريات، وقد أبلوا بلاء حسنا في النسخة الأخيرة. كانوا على وشك التأهل للنصف النهائي، ولكنهم كانوا خصما شرسا للمنتخبات الكبيرة.
طبيعي لمنتخب كرواتيا اسماء لامعه جدا واسماء مخيفه، ابرزها على فكره بيريسيتش غير عادي، يعني نشاهده في هذا السن يقدم في عطاء غزير جدا كظهير ايسر مع الانتر، مع منتخب الكرواتي يلعب كجناح ايسر.